يساوي ناقص 10 فوا 20 يساوي ناقص 200. مفهوم؟ l'écart sur quantité كيبقى لو ميم. l'écart sur prix هو la variation du prix fois la quantité préétablie في الاول la quantité réelle في deux écarts. دابا كيتزاد لينا l'écart sur écart la variation du prix fois la variation de quantité، يعني ما عندناش مشكل. وملي كنفيريفيو عاوتاني l'écart global اللي هو توجور 1800 غيتساوى l'écart sur quantité plus l'écart sur prix plus l'écart sur écart كيتساوى 3000 زائد ناقص 1000 زائد ناقص 200 يساوي 1800. يعني هنا l'écart sur prix favorable، l'écart sur quantité كيبقى toujours défavorable، l'écart sur écart bien sûr favorable، ou l'écart global toujours défavorable. مفهوم؟ غادي نعاود لي فورميل في l'analyse de sous écart. On a l'écart sur quantité, la variation de quantité fois le prix préétabli. On a l'écart sur prix, la variation du prix fois la quantité réelle. L'analyse en trois sous-écarts, on a l'écart sur quantité ou la variation de quantité fois le prix préétabli, le même. L'écart sur prix ou la variation du prix fois la quantité préétablie, mais pas réelle. L'écart sur écart ou la variation de quantité fois la variation du prix. واش كلشي فاهم؟ الناس كينسحبوا. المهم والمان دوفر لا ميم شوز هنا، غير هنا كيعطيك لي دوني بنفس الشكل باش كيعطي لك ديال الماتيغ بروميير وكتمشي تكالكولي ديال مان دوفر. يعني الا عندنا ماتيغ بروميير الاولى والثانيه والثالثه راه بحال نفس الطريقه، المان دوفر حتى هي اللي عندنا الاولى ولا الثانيه راه نفس الطريقه باش كنكالكوليو هذا. يعني لو كنديروا اليوم لاناليز اون دو سوزيكار بنفس الطريقه، لاناليز اون 3 سوزيكار بنفس الطريقه. هنا غير المشكل خصكم تقراو لي دوني مزيان، تفهموا لي دوني. اما لي كالكول راه ساهلين، راه كنديروا هاد الطابلو وكنديروا هاد ديكومبوزيسيون وكنديروا لي زانتربريتاسيون. دابا قلنا المان دوفر والماتيغ بروميير بحال غادي نمشيو لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت في لي دوني حتى في ديال لي شارج ديريكت. شنو كيكون عندنا في لي دوني؟ كتكون عندنا لاكتيفيتي. هنا ملي هنا في لي دوني في لي شارج انديريكت ما كنهضروش على لا كونتيتي. لا كونتيتي هي لاكتيفيتي، هي ان نومبر دونيتي دوفر. لا كونتيتي في لي شارج انديريكت نومبر دونيتي دوفر اللي كيكونوا في الطابلو ديال لي سونتر داناليز اللي عقدتو عليه. نومبر دونيتي دوفر هو لا كونتيتي، هو لاكتيفيتي. كنحتاجو لاكتيفيتي نورمال، كنحتاجو هاد لي تيرم. لاكتيفيتي نورمال يعني شحال نورمالمون لا كاباسيتي دو برودكسيون، لو نيفو داكتيفيتي، ماشي لا كاباسيتي دو برودكسيون، ماشي بالضروره لا كاباسيتي دو برودكسيون. الا عقلتو حيت لونيتي دوفر كتشونج على حساب كتعطى لينا في السونتر، كتعطى لينا لونيتي دوفر. ومن لونيتي دوفر كنعرفوا شنو هي لاكتيفيتي ديالنا.
واش النومبر دي برودوي واش النومبر دور واش ماتيغ بروميير كونسومي على حساب. هنا لاكتيفيتي نورمال شحال نورمالمون كنكونسوميو ديال لي نومبر دونيتي دوفر، شحال ديال لي زونيتي دوفر كنكونسوميو نورمالمون. وعندنا لاكتيفيتي ريال، لاكتيفيتي ريال شحال ديال لي زونيتي دوفر كونسومينا ريالمون اللي لقينا في الطابلو ديال سونتر داناليز ريالمون. هنا وكنحتاجو عاوتاني لا برودكسيون نورمال، شحال برودوي نورمالمون كنبرودويو. وكنحتاجو عاوتاني لا برودكسيون ريال، شحال برودوي ريالمون برودوينا. هنا فاش داك المشكل اللي قلت لكم ديال الكيلومتر، راه توقعتي تصنع 1200 توقعتي وصنعتي 1000 وشحال باش تقمت عليك، توقعتي تقام عليك 1200 بهكا وقلتي راه تقمت عليك 1000 بهكا، حيت لي دوني كيختلفوا. في الاول ما عطيتش هاد لي دوني ديال لا برودكسيون نورمال لاكتيفيتي نورمال، حيت هنا كنحتاجهم بزاف في لي شارج انديريكت. هنا لا برودكسيون لاكتيفيتي نورمال هو لو نومبر دونيتي دوفر اللي كتكونسومي لينا لا برودكسيون نورمال. نورمالمون كنصنع 1200 برودوي، راه نورمالمون كندير واحد لاكتيفيتي مثلا ديال 20000 برودوي، يعني هاد 20000 لاكتيفيتي نورمال 20000 برودوي راه كتكونسومي علينا ديك لاكتيفيتي نورمال ديال 1200 برودوي. ولا برودكسيون ريال، لاكتيفيتي ريال هي ديك لاكتيفيتي النومبر دونيتي دوفر اللي كونسومات لينا ريالمون ديك لا برودكسيون ريال. كاين اللي ما فهمش شي حاجه؟ عفاك بغيت نسولك بالنسبه لاكتيفيتي نورمال ماشي هي لاكتيفيتي بريتابلي؟ لا، كاينه اون ديفيرونس. دابا نشرحها. شنو هي لا ديفيرونس؟ خصنا ندير واحد الشيما باش تفهموا. داكوغ. دابا غادي نقسم هنا بواحد الخط ياك. هنا في هاد لو فولي لي بريفيزيون، هاد لو فولي ديال لي رياليزاسيون. دابا نفهم لا ديفيرونس entre les réalisations ou les prévisions. حيدو كاع حنا هادشي. يعني بحال ان طابلو. هنا النومبر دو برودوي كتسمى لا برودكسيون. ملي كنقولوا نومبر دو برودوي كتسمى لا برودكسيون. صافي، نومبر دو برودوي فابريكي. في لي بريفيزيون توقعنا مثلا نفابريكي 1200. هذه شنو كتسمى؟ كتسمى لا برودكسيون نورمال اللي نورمالمون كنبرودويو. صافي، هذه كتسمى لا برودكسيون نورمال. شحال برودوينا ريالمون؟ برودوينا ريالمون 1000 برودوي كتسمى لا برودكسيون ريال، يعني باينه. وقلنا في الاول كنبرودويو 1200 اللي نورمالمون شحال كنبرودويو، مي حنا في الاول في لا رياليزاسيون برودوينا 1000 برودوي كتسمى لا برودكسيون ريال. دابا باين لا ديفيرونس بين لا برودكسيون ريال ولا برودكسيون نورمال ياك؟ باين.
توقعنا في لي بريفيزيون في الاول كان برودوي 1200 مي في لافان لقينا بلي برودوينا غير 1000 برودوي صافي برودكسيون نورمال زعما ديجا كنا برودوينا نفس لا كونتيتي داكشي علاش زعما بازينا عليها حيت من هنا كنجيبوا لي بريفيزيون من هاد لا برودكسيون نورمال يعني واحد لا برودكسيون اللي ديجا درناها كنديروها عرفنا شحال باش تقامت عندنا هاد 1200 برودوي عرفنا شحال ديال الماتير بروميير عرفنا شحال ديال المان دوف عرفنا شحال ديال لي شارج انديريكت يعني منها كنجيبوا لي بريفيزيون داكور غيال راه شحال برودوي خرج لينا في الاخر في الفان ديال الشهر شحال برودوي خرج لينا هذيك هي لا برودكسيون غيال صافي وعلاش كنديروا لي زيكار كنديروهم على هاد لا برودكسيون كنديروهم على هاد لا برودكسيون اللي هي غيال هي علاش كنخدموا على لي زيكار حيت اشنو قلت لكم ديك الساعات كنخدموا على لا ميم ريفيرونس اللي هي لا برودكسيون غيال يعني لي كونسوماسيون ديال لا برودكسيون غيال في لي بريفيزيون لي كونسوماسيون ديال لا برودكسيون غيال في لي رياليزاسيون صافي هنا لاكتيفيتي هي لا كونتيتي بالنسبه لي شارج انديريكت صافي هو لو نومبر ديال يونيت دو بالنسبه لي شارج انديريكت لاكتيفيتي مثلا هنا 24000 ساعه حيت على حساب لونيتي دوفر صافي لاكتيفيتي كتحدد على حساب لونيتي دوفر اللي تعطات لينا هنا اور قال لك مثلا بلي لاكتيفيتي هي لور بلي لونيتي دوفر هي لور الساعه تقدر تكون ماتيغ بروميير كونسومي تقدر تكون شي حاجه اخرى مي هنا لور مان دوفر لور ماشين مثلا لور ماشين شحال من ساعه كتخدم لا ماشين الو هنا 24000 ساعه اور ماشين هي كتسمى هنا اور ماشين كتسمى هنا برودوي فيني هنا برودوي فيني غير هنا غير هنا نورمال هذه كتسمى في لي بريفيزيون كتسمى لاكتيفيتي نورمال هاد لاكتيفيتي نورمال هي فاش صنعنا 1200 برودوي لا كونتيتي ديال لي شارج لا كونتيتي اللي كونسومات لينا ديال لي شارج انديريكت اللي كونسومات لينا 1200 برودوي لو نومبر دونيتي دوفر اللي كونسومات لينا 1200 برودوي هي 24000 اللي هي لاكتيفيتي نورمال صافي لاكتيفيتي ريال نحيد هذا سامع ماشي وقتو هادي لاكتيفيتي ريال مثلا 22000 كتسمى 22000 ديال شنو ديال لوغ ماشين لاكتيفيتي ريال يعني شحال ديال السوايع باش تقامت عندنا هاد 1000 برودوي شحال النومبر ديال يونيتي دوفر اللي كونسوماتينا هاد 1000 برودوي هي 22000 يونيتي دوفر اللي هي اور ماشين اللي عندنا هي يونيتي دوفر دابا الحاجه اللي ما ذكرتهاش هي لاكتيفيتي بريطابلي قلنا لي بريفيزيون كنديروهم على 1000 برودوي ياك اللي هي لا برودكسيون ريال توجور علاش كنديروا لي زيكار كنكالكليهم على لا برودكسيون ريال عندنا لي رياليزاسيون عندنا لو نومبر ديال يونيتي دوفر ريال ديال 1000 برودوي مي هاد لو نومبر ديال يونيتي دوفر بريفي راه ديال 1200 برودوي الوغ شنو خصنا لو نومبر ديال يونيتي دوفر بريفي بور 1000 برودوي داكوغ يعني بحال كي كنديرو في الطابلو فاش ما كنلقاوش نفس الريفيرونس وكنعاودو نحسبو فوالا دابا هاد 24000 صنعنا بريفي بور 1200 برودوي مي حنا بغينا نصنعوا 1000 برودوي كومبيان اون فا بريفوار بور 1000 برودوي هذيك اللي كتسمى لاكتيفيتي بريطابلي si l'activité prévue pour la production réelle. الفرق بينها وبين l'activité normale. L'activité normale, c'est l'activité prévue pour la production normale. L'activité préétablie, c'est l'activité prévue pour la production réelle.
يعني بجوجهم بريفيزيونيل هاد لاكتيفيتي نورمال و لاكتيفيتي بريتابلي بجوجهم بريفيزيونيل غير هادي ديال لاكتيفيتي نورمال وهادي ديال لا برودكسيون ريال وهادي راه لاكتيفيتي ريال اللي غنخرجوا من بعد في لا كونطابيليتي اناليتيك داكوغ نقولوا شكرا الا بزاف كيفاش كنخرجوا هادي كنقولوا الى 1200 برودوي كيستهلكوا لنا 24000 شحال غادي يستهلك لنا 1000 برودوي علاقه كنديروا ثلاثيه العلاقة الثلاثية علاقه ثلاثيه يعني 1000 يعني 20000 اور ماشين صافي شكرا لا فورميل ديالها la formule ديالها l'activité normale fois la production réelle على la production normale صافي كنديروا 24000 على 1200 باش نسهلوا كاع الكالكيل كنكالكيليو شحال كيستهلك لنا واحد البرودوي وكنضربوه في النومبر دو برودوي ريال 24000 مقسم على 1200 باش نشوفوا لاكتيفيتي بار برودوي ومن بعد كنضربوها في 1000 24000 مقسم على 1200 هي جوج هي 20 فوق 1000 هي 20000 صافي ممكن تعاود آخر حاجة قلتيها دابا باش نسهلوا كاع لي كالكول كنكالكوليو لاكتيفيتي بار ان سول برودوي صافي واحد البرودوي شحال كيستهلك ليا ديال لاكتيفيتي كيفاش غنكالكوليوها راه 24000 بوغ 1200 ني بوغ ان برودوي 24000 على 1200 ياك اها يعني بويسكو كالكولينا لاكتيفيتي بار ان برودوي دابا كيسهل لينا نكالكوليو لاكتيفيتي بوغ 1000 برودوي سي لاكتيفيتي بار ان سول برودوي فوا 1000 برودوي يعني راه هي هادي درنا ا ان سور بي ان 24000 على 1200 وعاد ضربناها في لا برودكسيون ريال اللي هي 1000 كتعطينا 20000 مفهوم شكرا واش كلشي فهم ولا لا شحال واحد كاين هنا 6 كاين اللي ما فهمش شي حاجه نعاودها راه هادشي راه تري امبورطون هاد الشيما راه تري امبورطون دابا غير باش هادشي كامل باش نحددو لا كونتيتي اشنا هو لوبجيكتيف من هاد الشيما دابا حنا واحد السيد بغى يصنع مثلا بغى يصنع 1000 كرسي ياك بغى يصنع 1000 كرسي بغى يعرف شحال باش كيتقاموا عليه باش غيتقاموا عليه هاد 1000 كرسي شحال ديال الماتيير بروميير شحال ديال المان دوفر ديريكت شحال ديال لي شارج انديريكت فين غيسول الا ديجا عنده دي زيكزيرسيس بريسيدون مثلا كان كيفابريكي 1200 900 800 في الشهور اللي فايتين كنكالكولي لا موين ديالهم يعني مثلا لا موين كتخرج ليه 900 برودوي وديك 900 برودوي كيشوف لي كونسوماسيون ديالها لي كونسوماسيون موين ديالهم يعني 900 برودوي هي لا برودكسيون نورمال النومبر ديال نيتو دوفر موين ديالها هو لاكتيفيتي نورمال يعني منها كيجيب لي بريفيزيون بغيت نصنع 1000 برودوي بغيت نعرف لي بريفيزيون ديالها كنشوف شي حاجه كنديرها ديجا واحد كيدير 1200 برودوي شحال لي بريفيزيون ديالها كناجيستيو لي بريفيزيون ديال 1200 برودوي ديك 1000 برودوي داكشي اللي درنا دابا اجيستينا لي بريفيزيون ديال 1200 برودوي على 1000 برودوي هاد 24000 ديال لاكتيفيتي نورمال راه داير 1200 برودوي مي خصنا لا بريفيزيون ديال 1000 برودوي داكشي علاش اجيستيناها بهاد الطريقه وخرجت لنا بلي 20000 هي لاكتيفيتي هي اللي غادي نتوقعوا 1000 برودوي راه كون غنصنعوا مثلا 1200 برودوي عاوتاني راه تكون لاكتيفيتي بريطابلي هي 24000 كل لا برودكسيون هي لا برودكسيون نورمال متساويين راه لاكتيفيتي بريطابلي غتكون 24000 كل مثلا غتكون اكثر راه غتزاد على 24000 كل مثلا برودوي 1400
راه تزاد على 24000 حيت منها كناجيستيو لي بريفيزيون لا برودكسيون غيال. مفهوم؟ وقولوا غير واش مفهوم ولا لا. غير ولا لا. مفهوم. الاخرين مفهوم. مزيان. دابا بالنسبه لي شارج اندايريكت تهنينا من لا كونتيتي. كيفاش كنخرجوا لا كونتيتي راه تهنينا منها. دابا غادي نمشيو كيفاش كنخرجوا لوكو. من بعد 10 دقائق عاوتاني غيسالي وغتدخلوا عاوتاني. عندنا لاكتيفيتي نورمال. دابا من بعد ما شرحنا راه باينه هي 1200 برودوي ياك. هاد لاكتيفيتي نورمال كتقام علينا لا برودكسيون نورمال. ديزولي شحال النومبر دينيتي دوفر اللي هي لاكتيفيتي نورمال 24000. هذا غير اكزومبل ابليكاسيون غنديروه 24000. هنا لي بريفيزيون. دابا لوكو كينقسم لوكو فاريابل ولوكو فيكس. لوكو ايتيغال لوكو فيكس بلس لوكو فاريابل. كو فيكس بريتابلي يعني بريفيزيونيل. كو فيكس بريفيزيونيل هو 100000. كو فاريابل بريتابلي بريفيزيونيل يساوي 60000. غنمشيو دابا لي رياليزاسيون. لا برودكسيون ريال هي 1000. دابا غير لي دوني اللي كنعطي. هي 1000 برودوي. لاكتيفيتي ريال هي 22000. 22000 اوغ ماشين حيت هنا اختارينا مثلا تي دو هي لوغ ماشين. لو كو فيكس ريال هو 100000. لو كو فاريابل ريال « 160000. لا ديزولي 50000. هادو هما لي دوني ديالنا اللي كنكسبلواتيو. اول حاجه كنديروها خصنا لي بريفيزيون. اولا لاكتيفيتي بريتابلي هي شنو هي لاكتيفيتي بريتابلي؟ سي لاكتيفيتي prévisionnelle prévue pour la production réelle. C'est l'activité prévisionnelle de la production réelle. C'est l'activité prévue pour la production réelle. Est égal. On a deux formules. Soit l'activité normale fois la production réelle, la production normale, soit l'activité par produit, كنسميوها standard, activité par يعني prévu, bien sûr, prévu par produit
على fois la production réelle. C'est l'activité prévue par produit fois la production réelle, fois le nombre de produits réels. جوج ديال لي فورميل. يعني مي لا فورميل اللي غادي نخدمو هنا كتساوي عندنا هنا، الله تفاعلوا معايا، l'activité normale 24000، la production réelle 1000، la production normale 1200 يساوي 20000. صافي يساوي 20000. l'activité بريطابلي هي 20000. إلا بغينا نستعمل لا فورميل الثانيه نورمالمون الا تعطات لينا، الا ما تعطاتش لينا راه كنستعملوا هذه. الا تعطات لينا لاكتيفيتي بريفي باغ برودوي راه كنستعملوا هذه الثانيه. الا ما تعطاتش لينا راه كنستعملوا الاولى. هنا في لي دوني ما تعطاتش لينا باغ برودوي، تعطات لينا لاكتيفيتي نورمال توتال، ما تعطاتش لينا لاكتيفيتي باغ برودوي. نورمالمون باش ننتقلوا من هاد لا فورميل هذه كناخذوا لاكتيفيتي نورمال على لا برودكسيون نورمال كتساوي لا برودكسيون، كتساوي لينا هذه. بالنسبه لك كنحسبوا باغ برودوي عاد كنقدروا نقولوا بلي راه اكتيفيتي ستاندار. باغ برودوي اللي هي ستاندار صافي. لا لاكتيفيتي بريفي باغ برودوي هي لاكتيفيتي نورمال مقسمه على لا برودكسيون نورمال، ومن بعد كنضربها في لا برودكسيون غير. ها هي لاكتيفيتي نورمال مقسمه على لا برودكسيون نورمال، ومن بعد كنضربها في لا برودكسيون غير. غير خصكم تركزوا شويه وي راه كتبان زعما سي لا ميم شوز. سي لا ميم شوز، غير تعرفوا انت كتستعملوا هذه انت كتستعملوا هذه. يعني الا تعطات لي لاكتيفيتي بريفي باغ برودوي راه ما نحتاجش هاد لا فورميل، كنمشي كنضرب ديريكت لا برودكسيون غير. الا ما تعطاتش ليا كنرجع لا فورميل ديالي، كنقلب على لاكتيفيتي نورمال وكنقلب على لا برودكسيون غير، كنقلب على لا برودكسيون نورمال. صافي على حسب لي دوني دابا، ماشي زعما الاختيار، على حسب لي دوني. كاين دابا كتعطاه لا برودكسيون بريفي باغ برودوي. شنو كيدير؟ كيمشي كالكولي لاكتيفيتي نورمال، يعني كيضرب لا برودكسيون نورمال فوا لا برودكسيون بريفي باغ برودوي فوا لاكتيفيتي بريفي باغ برودوي، عاد كيضربها في لا برودكسيون ريال، عاد كيقسم عاوتاني لا برودكسيون نورمال. علاش غتضرب في لا برودكسيون نورمال الا غتقسم عليها؟ علاش ما تستعمل هاد لا فورميل الاولى الثانيه؟ واش عندك لاكتيفيتي بريفي باغ برودوي ضرب ديريكت في لا برودكسيون ريال، بصح تكون سهله. سي ما عندكش عاد كترجع لهادي. الو خرجنا لاكتيفيتي بريتابلي صافي. سي لاكتيفيتي بريفي بور لا برودكسيون ريال. هذه هي اول حاجه بالنسبه لي بريفيزيون. لي رياليزاسيون ما كنلقاوش معاهم شي مشكل نيت، كنلقاو غير مع لي بريفيزيون. ثاني حاجه بالنسبه لي كو كيفاش كنادابتيهم. الا لاحظتوا هاد لي كو اللي تعطاو لينا ديال شحال من برودوي، هاد لو كو فيكس وهاد لو كو فاريابل ديال شحال من برودوي. الو ديال 1200 برودوي. ديال 1200 برودوي. مي حنا شحال غادي نصنعوا حنا؟ 1000 برودوي، يعني خصنا لو كو بريفي ديال 1000 برودوي. حتى اللي كون خاصنا نبداو بحال اكتيفيتي. كنادابتيوهم فوالا، كنادابتيوهم. يعني كنجيو هنا انسيرسيون، كنرسموا واحد الطابلو كيتسمى لو بودجي فليكسيبل. كيبان الطابلو كامل ياك؟ اول حاجه كنديروها هنا لاكتيفيتي نورمال، ديما كنديرو في هاد لا كولون، حيت هنا يقدروا نديرو بلاتي.
باقي دقيقة. المهم الا سال عاود ادخل عاود ثاني. المهم اخترت انا من بعد بس ندير انسيرسيون صافي. ديما اول حاجه كنديروا هذه كتسمى لو بودجي فليكسيبل. علاش كنسميوها فليكسيبل؟ يعني كتشونجا على حساب لي بلون داكسيون. كيف ما قلنا لو بودجي لي بلون داكسيون شيفري، يعني فليكسيبل كتشونجا. يعني